البنات كي دايرين لاباس عليكم كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير تكونوا 5 كيف العاده وتكون عندكم واحد الطاقه ايجابيه تبداو بها النهار ديالكم ان شاء الله ويدوز بخير ان شاء الله. اذا كما كتشوفوا على الصوره هذا ماشي قطن، هذا بغيوش فريمون كيجي بحال القطن، بحال القطن يعني ملي كنقول لكم قطن يعني قطن. كتجي رائعة، كتجي شهية وكتجي لذيذة بزاف. هاد الوصفة خديتها على الأم ديالي اللي كنبعت ليها واحد البوسة واحد العناق وكنقول لها الله يخليك لينا. فريمون كانت كتبرعنا بهاد الوصفة وبهاد يعني العجين اللي كانت كدير منه لي بغيوش لي شنيك، فريمون لي شنيك كنا كناكلهم بزاف بهاد الوصفة وبهاد العجين وجميع المخبوزات. إذا قبل ما ندوز نعطيكم المقادير كنبغي نشكر وكنبغي يعني نقول مرحبا للمتتبعات جدادات العربيات، وخصوصا المصريات الجزائريات التونسيات العراقيات وبطبيعة الحال المغربيات الغزالات ديالنا، جميع الدول العربية اللي هي شرفتني في القناة ديالي وكنقول لهم مرحبا بكم وألف مرحبا. فالشعب المغربي كيكن لكم واحد يعني الاحترام والمحبة يعني كبيرة اللي هي متبادلة. إذا البنات ما نطولش عليكم غندوز المقادير والطريقة ما تزابيوش. إذا البنات بالنسبة للعجين فالمكون السحري ديالو كما كتشوفوا على الصورة هو البطاطس. هنا البطاطس خديت 5 ديال حبات البطاطس صغارين، درتهم في إناء اللي هو فيه ماء غليان، ودرت فيه شوية الملحة وخليتهم حتى طابوا مزيان كما كتشوفوا، وقشرتها بهذه الطريقة يعني بسهولة كتقشر. المرحلة الموالية كناخد البطاطس المسلوقة كنديرها في الميكسور، كنخليها تطحن مزيان حتى تعطيني واحد الكريمة يعني ما كتكونش سائلة، كتكون يعني كريمة عاقدة كما غتشوفوا على الصورة. بالنسبة للناس اللي غيبقاو عندهم يعني حبيبات يعني في البطاطس ملي غادي يعني تخلط، هنايا كننصحهم انهم يدوزوها في المصفات، اللي كنقولوا حنايا الصفايه، ندوزوها في المصفات وغادي يدوز لينا واحد الكريمه اللي هي كما كتشوفوا. وهذا يعني هي دي لا تكستور ديالها، القوام ديال البطاطس يعني كوم اون كريم. اذا انا غادي نعمر بها 2 كيسان اللي هو خاصني انايا في هذه الوصفه. من بعد ما حضرنا كريمة البطاطس اللي كتكون بهذا القوام غادي نحضروا يعني المكونات الاخرى. غادي خصنا هنايا كاس لاروب ديال سكر حبيبات سنيدة، نصف كأس زيت، بيضتان كاملتان، معلقة صغيرة ملحة، كاس ياغورت طبيعي انا عندي هنايا بنكهة الفاني. اذا نتوما كتختاروا اي نكهه بغيتو، تقدروا ديروا حتى القشور ديال الحامض وخصوصا الحامض الاخضر كيجي رائع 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 بزاف بزاف. انا هنايا خليت البغيوش ديالي يعني نوتر يعني محايده، درت ليها غير الفاني، وكندير هنايا 2 ساشي يعني كيسين سكر يعني فاني، وكنخلط الكل مزيان حتى ينسجموا ليا هاد المقادير مع بعضياتها. اذا من بعد ما خلطنا جميع المكونات اللي درنا فكنزيدو هنايا كريمه البطاطس بهذه الطريقه، يعني 2 كيسان كريمه البطاطس، وكنخلطها مزيان حتى تنسجم ليا مع جميع العناصر. ونضيفو خميرة الخبز. هنا درت معلقة كبيرة ونص ديال الخميرة الخبز الفورية، درتها يعني في كأس ودرت معاها 2-3 المعالق ديال الماء دافي وخليتها حتى يعني ينسجموا مع بعضياتهم، وزدتها على الخليط الكريمي ديالنا ديال البريوش. والمرحلة الأخيرة في العجين كنضيفو الدقيق الابيض اللي هو الفورس اللي كما كنقولوا حنا بالمغربيه الفورس. فانا كنزيد الكميه اللي هي غتجمع ليا الخليط اللي عندي وغتعطيني واحد العجين اللي هو متماسك
ما كيكونش هاد العجين مرخوف وما كيكونش قاصح، يعني خاصو يجيني كيتلصق في اليد. علاش يتلصق في اليد؟ باش يعني كنكون يعني متاكده مليار في المية بان المخبوز اللي غندير سواء ديال لي شناك او لي بغيوش او اي مخبوز غادي يجيني فشفش ويجيني بحال القطن. اما اذا كان العجين يعني يعني شاد وقاصح، فهنا نكونوا متاكدين بان لي بغيوش ما غيجيوناش يعني فشفشين وما يجيوناش رطبين. لذلك دائما حرصوا على العجين يكون رطب، ويكون يعني ما يكونش قاصح، يعني ما نعطيوش يعني الفورس وما نعطيوش الدقيق الابيض بزاف. كما شفتوا البنات لا تكستور ديالها كتلصق. العجين ديالنا هو هذا القوام ديالو باش يجينا البريوش خفيف خفيف بزاف بحال القطن. اذا بالنسبه للعجين فهنايا دائما كنديروا الزيت في يدينا، كندهنوا الايادي ديالنا بالزيت باش نقدروا نخدموا العجين ديالنا، وكنديروه فوق طاوله العمل وكندلكوه مزيان مزيان باش كندخلوا هذاك الهواء يعني في العجين، ونرجعوه للاناء ديالو الاول ونخليوه حتى يضاعف الحجم ديالو. كتشوفوا على الصوره العجين ديالنا ضاعف الحجم ديالو. كندهن ايديا بالزيت مزيان باش نقدر يعني نخوي هذاك الهواء ديال العجين، ونعجنها مره اخرى ونديرها فوق طاوله العمل باش نقدر نخدم بها. اذا كما شفتوا العجين درتها فوق طاوله العمل. كندهن دائما يديا بالزيت باش ما تلصقش ليا، راه العجين يعني خفيفه خفيفه كتلصق، مي انايا مره كندهن يديا يعني بزيت المائده، وكما كتشوفوا فهي يعني فشفشه وكتبان لك يعني منفوخه. اذا انا غنبقى ندخل في الهواء مره اخرى وندهن يديا باش ما تلصقش ليا، ومن بعد غادي نزيد الزبيب اللي هو نقعته ورطبته يعني في المزهر باش ياخذ لي النكهه ديال المزهر، وغنزيدو على هاد العجين. من بعد ما وزعت الزبيب على العجين اللي عندنا فكنكون موجده مول اللي هو كيكون مستطيل، وكندير كويرات يعني بهذا الشكل حتى نكمل المول ديالنا. اذا كما شفتوا العجين ديالنا كله شكلناه يعني كويرات ودرناه في المول، وشاطت ليا يعني عجين ودرتها في ديك لي مول الصغارين باش نشكل الطبق ديالي ديال لي بغيوش. فريمون هاد القوالب تاع السيليكون فيهم شكل ورده كيجيو رائعين. اذا من بعد غادي ندهنها بصفر بيضه. صفر بيضه خلطت معاه معلقه صغيره ديال الحليب، فريمون كيعطي واحد اللون رائع. اذا من بعد غادي نزينو بلي زاموند ايفيلي اللي عندكم الزنجلان، عندكم الكاوكاو اللي عندكم يعني كتزينوا بها، ولا ما عندكمش يعني بلاش، يعني غير هذه غير اضافات. انا غنخليه حتى يضاعف الحجم ديالو، لان السر في المخبوزات هو يعني الوقت ديال التخمير. يعني ملي كتعطيه الوقت يعني باش يخمر فتا هو يعني كتوصلي واحد النتيجه اللي هي مبهره، والنتيجه اللي كتكوني راضيه عليها. اذا من بعد ما خمر معنا العجين كما كتشوفوا ضاعف الحجم ديالو بهذه الطريقه، دخلته الفران على درجه حراره 180 درجه يعني حراره متوسطه. كنخليوه حتى كيتحمر مزيان. ملي كيتحمر مزيان كنديروا ليه لو بابي الومنيوم، يعني الورق الالومنيوم كنديروا فوق منه وكنخليوه يعني يطيب على خاطرو. ودائما ملي كنبغيو نتيستيو واش طاب كندخلوا الموس وسط البغيوش. الا خرج لينا فازك فهو باقي خاصو الطياب، الا خرج ناشف فهو طاب عندنا. اذا هنايا كنديروا ضروري لو بابي الومنيوم باش ما يتحرقش لينا وكياخذ لينا اللون الذهبي اللي بغينا. اذا البنات لي بغيوش ديالنا ها هما وجدوا فريمون كيجيو رائعين، كيجيو مفشفشين بحال القطن كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو. كنتمنى انكم تجربوه في البيوت ديالكم، لان هاد الوصفه تستحق التجربه، فعلا تستحق التجربه، فهي اقتصاديه وهي
وحتى انك يعني كتستافدي من واحد الخضره اللي هي كتدخل يعني في الحلويات. اذا كنبغي نشكركم مره اخرى، كنشكر المتتبعات القدامات والجدادات، وكنقول لكم شكرا شكرا على التعليقات المحفزه المشجعه اللي دايما يعني كتعطيني واحد الباور، كتعطيني واحد القوه اني باش ندير لكم الجديد. واي حاجه ما نبخلش عليكم يعني بليزاستيوس اللي هما يعني كيساعدونا كنا في المطبخ. ولا عندكم اقتراحات حتى انا نستفد منكم ان شاء الله. اذا ما بقى لي غير نقول لكم شهيه طيبه. السلام عليكم.